بالحلقة الجاية. بس أنا مليت من كتر ما حكيت، دائما عم نحكي وأنت ما عم تحكي لي شي عن حالك. شو عم بيصير بين أمير ورنين؟ رنين وين حاطة جهاز التلفزيون؟ ما لقيته. قلوب منسية من الاثنين للسبت 10:30 المساء على الجديد.